قل له يا عباس الضعن ماشي رضيت الشمر حادنا علم الزل مشان حسرة خواتك والوعد وانا هالنومة يا ابو فاضل بشاطل عالقمي خلها وهاي النوق دناها المحامل قوم عدلها وهاي وديعتك دنهاض وعدل ستر محملها وخلي العلم يا مهيوم جدام الضعن زين حمى الله ابو يوسف يقول قام يخاطبها عاد يقول لها يا زينب يا اخت العتب يا زينب على راسي وعلى عيني لكن اظن ما جيت الشريعه ولا نظرتيني وين الراس وين العين يا اختي ما تشوفيني كفيل تصاير بهالحال يا اختي وما تعذرين تقل يا وفي الذمة يا صيوان الحرم والسور عتاب عليك من ضيمي يا ابو فاضل ما هو من قصور دريت بقطعة جفوفك دريت براسك المطرور بعيني تأملت جسمك على الشاطئ موزعينك